الفصل الثالث: الضغط النفسي والكفاءة العاطفية. يقول هانز سيلي في كتابه ضغط الحياة: لا يزال مبدأ الأخذ والعطاء قائما بين الأجسام الحية والجامدة، وبين الكائنات الحية وبعضها، منذ فجر الحياة في محيطات ما قبل التاريخ. إن تفاعلاتنا مع غيرنا من البشر، لا سيما التفاعلات العاطفية، تؤثر في وظائفنا البيولوجية بطرق خفية تعد فلا تحصى في كل لحظة من حياتنا تقريبا. إنها عوامل حاسمة مهمة للصحة، كما سنرى في هذا الكتاب، وفهم التوازن الدقيق للعلاقة بين ديناميكيتنا النفسية وبيئتنا العاطفية ووظائف أعضائنا هو عامل جوهري لسلامتنا. يقول سيلي: قد يبدو هذا غريبا، ربما تشعر بأن لا علاقة يمكن تصورها بين سلوك خلايانا في الالتهاب مثلا وبين سلوكنا في الحياة اليومية، لكني لا أتفق معك. على الرغم من مرور 6 عقود من البحث العلمي منذ العمل الرائد الذي قام به سيلي، فلا يزال التأثير الفسيولوجي للعواطف بعيدا من الإدراك التام. يواصل النهج الطبي للصحة والمرض افتراض أن الجسم والعقل منفصلان عن بعضهما وعن الوسط الذي يعيشان فيه. والأكثر فداحة هو التعريف السطحي والتبسيطي للضغط النفسي. عادة ما يرى الفكر الطبي أن الضغط النفسي عبارة عن أحداث، وعلى الرغم من قسوتها فإنها تظل أحداثا فردية، مثل البطالة المفاجئة أو الطلاق أو موت أحد الأحبة. هذه الأحداث الكبرى تعد مسببات قوية للضغط النفسي بالنسبة إلى كثيرين، ولكن حياة الناس تحتوي على ضغوطات يومية مزمنة أكثر خبثا وضررا في عواقبها البيولوجية طويلة المدى. إن الضغوطات المولدة داخليا تشبه حصادها دون أن تبدو خارجة عن المألوف بأي شكل. بالنسبة إلى الأشخاص الذين اعتادوا المستويات العالية من الضغط الداخلي منذ نعومة أظفارهم، فإن غياب الضغط هو ما يثير ضيقهم وضجرهم ويستحضر مشاعر انعدام الجدوى لديهم. لاحظ هانز سيلي أن الناس قد يصبحون مدمنين لهرمونات الضغط النفسي بما فيها الأدرينالين والكورتيزول، فيبدو الضغط النفسي لهؤلاء الأشخاص أمرا مرغوبا، بينما يبدو غيابه مثل أمر ينبغي تجنبه. عندما يصف الناس أنفسهم بأنهم مضغوطون، هم في العادة يقصدون التهيج العصبي الذي يشهدونه تحت وطأة المطالب المفرطة في مجالات العمل أو الأسرة أو العلاقات أو الشؤون المالية أو الصحة. لكن إحساس التوتر العصبي لا يصلح تعريفا للضغط النفسي، ولا يظهر دائما إن شئنا الدقة عندما يكون المرء مضغوطا. إن الضغط النفسي كما سنعرفه ليس مسألة شعور شخصي، إنه مجموعة قابلة للقياس من النشاطات الفسيولوجية الموضوعية التي تحدث في الجسم، بما فيه من مخ وجهاز هرموني ومناعة وعديد من الأعضاء الأخرى. يمكن أن يتعرض كل من البشر والحيوانات للضغط النفسي دون وعي منهم بوجوده. يقول سيلي: الضغط النفسي ليس مجرد توتر عصبي، إن تفاعلات الضغط النفسي تحدث في أنواع دنيا من الحيوانات، وحتى في نباتات لا تملك أجهزة عصبية. في الواقع يمكن أن يحدث الضغط النفسي تحت تأثير التخدير العميق في المرضى غير الواعيين، وحتى في مزارع الخلايا التي تنمو خارج الجسد.
وبالمثل يمكن لآثار الضغط النفسي أن تكون نشطة للغاية في أشخاص يقظين تماما، لكنهم عالقون بين براثن عواطف غير واعية، أو محرومون من استجابات الجسد. قد تستحث فسيولوجيا الضغط النفسي دون آثار ملحوظة في السلوك ودون وعي شخصي، كما تبين في التجارب على الحيوانات وفي الدراسات البشرية. ما الضغط النفسي إذن؟ سيلي الذي كان أول من صاغ الكلمة باستخدامها الحالي، والذي وصف باعتزاز ساخر كيف دخلت كلمة ستريس اللغات الألمانية والفرنسية والإيطالية على التوالي. يفترض أن الضغط النفسي هو عملية بيولوجية، مجموعة واسعة من النشاطات التي تحدث في الجسم بغض النظر عن المسبب أو الوعي الشخصي. يتألف الضغط النفسي من تغيرات باطنية مرئية أو غير مرئية تحدث عندما يستشعر الكائن الحي تهديدا لوجوده أو سلامته، وفي حين أن التوتر العصبي قد يكون واحدا من عناصر الضغط النفسي، فإن المرء يمكن أن يكون مضغوطا دون الشعور بالتوتر، وبالمثل يمكن الشعور بالتوتر دون أن تنشط الآليات الفسيولوجية للضغط النفسي. في أثناء بحث سيلي عن كلمة تصف معنى التغيرات الجسدية التي لاحظها في تجاربه، عثر على مصطلح ستريس، والذي كان يستخدم منذ فترة طويلة في اللغة الإنجليزية العامة وفي الهندسة خاصة للدلالة على أثر قوة المقاومة، وضرب مثالا على ذلك بالتغيرات التي تحدث لشريط مطاطي مشدود أو زنبرك فولاذي تحت الضغط. أحيانا ترى هذه التغيرات بالعين المجردة، وفي أحيان أخرى لا تظهر إلا بالفحص المجهري. توضح تشبيهات سيلي نقطة مهمة: يحدث الضغط النفسي المفرط عندما تتجاوز المطالب الملقاة على كائن حي قدرته الطبيعية على الوفاء بها. يتمزق الشريط المطاطي ويتشوه الزنبرك. يمكن أن تظهر استجابة الضغط النفسي بسبب ضرر بدني، إما عن طريق العدوى وإما الإصابة، ويمكن أيضا أن تفعل بسبب صدمة عاطفية أو مجرد التهديد بحدوث مثل هذه الصدمة. حتى وإن كانت محض خيال، يمكن أن تنشط استجابات الضغط النفسي الفسيولوجية عندما يكون التهديد خارج الإدراك الواعي، أو حتى عندما يظن الشخص أنه يتعرض لضغط من النوع الجيد. قبل بضع سنوات شخص آلان، المهندس البالغ من العمر 47 عاما، بسرطان المريء، والمريء هو أنبوب البلع الذي ينقل الطعام من الحلق إلى المعدة. تحدث آلان عن الضغط الجيد عندما وصف المسيرة الهادفة الدؤوبة التي قادها في العام الذي سبق تشخيصه بالمرض الخبيث. لم يتسبب ذلك الضغط الجيد في إضعاف صحته فحسب، بل ساهم أيضا في تشتيته عن المشكلات الأليمة في حياته التي كانت في حد ذاتها مصادر دائمة لاضطراب فسيولوجي مستمر في جسمه. أزيل المريء السفلي لآلان إلى جانب الجزء العلوي من المعدة حيث غزا الورم، ولأن السرطان كان قد نفذ إلى عدة عقد لمفاوية خارج القناة الهضمية، تلقى 5 دورات من العلاج الكيميائي. استنزفت خلايا دمه البيضاء لدرجة أن دورة أخرى من العلاج الكيميائي كانت لتقضي عليه. صدم آلان من التشخيص، إذ لم يكن مدخنا أو سكيرا، ولطالما اعتقد أنه يعيش حياة صحية، لكنه كان يعتقد أيضا لفترة طويلة أن لديه معدة ضعيفة. كثيرا ما كان يعاني من عسر الهضم والحموضة،
وهي أحد أعراض ارتجاع أحماض المعدة إلى المريء. لم تصمم بطانة المريء لتحمل وابل حمض الهيدروكلوريك الأكال الذي تفرزه المعدة، لذا يضمن الصمام العضلي الموجود بين العضوين المريء والمعدة والآليات العصبية المعقدة بأن يهبط الطعام من الحلق إلى المعدة دون السماح للحمض بالتدفق لأعلى. من شأن الارتجاع المزمن أن يدمر سطح المريء السفلي، مما يجعله عرضة للتحورات الخبيثة، نظرا إلى أن آلان لم يكن من النوع الشكاء. لم يذكر تلك المشكلة للأطباء سوى مرة واحدة. كان يفكر بسرعة، يتكلم بسرعة، يفعل كل شيء بسرعة. كان يعتقد، وهو محق في الواقع، أن عادة تناول الطعام على استعجال هي المسؤولة عن حرقة المعدة، ومع ذلك فإن الإنتاج المفرط للحمض بسبب الضغط النفسي والمدخلات العصبية المشوشة من الجهاز العصبي اللا إرادي يلعب هو الآخر دورا في الارتجاع. الجزء اللا إرادي في الجهاز العصبي هو الجزء الذي لا يخضع لسيطرتنا الواعية، وكما يوحي الاسم فإنه مسؤول عن العديد من وظائف الجسم التلقائية، مثل ضربات القلب والتنفس وتقلصات عضلات الأعضاء الداخلية. سألت آلان إذ كان قد عانى أي ضغوط في حياته في الفترة التي سبقت التشخيص. قال نعم، كنت تحت ضغط، ولكن ثمة نوعين من الضغط، أحدهما سيء والآخر جيد. في تقدير آلان كان الضغط السيء هو الغياب التام للحميمية في زواجه من شيلي الذي استمرت 10 سنوات. يرى أن ذلك هو السبب الرئيسي لعدم إنجاب الزوجين أطفالا. إن لديها بعض العيوب الخطيرة صراحة، وبسبب عجزها عن أن تكون رومانسية وعاطفية وكل تلك الأمور التي أحتاج إليها. كان إحباطي من زواجنا في ذروته، وفي اللحظة التي أصبت فيها بالسرطان لطالما شعرت أن ذلك كان سببا رئيسيا حقا. أما الضغوط الجيدة من وجهة نظر آلان فقد جاءت من عمله. في العام السابق لتشخيصه كان يعمل 11 ساعة في اليوم، 7 أيام في الأسبوع. سألته إذا سبق وقال لا يوما لأي شيء. قال لم أفعل قط. في الواقع أحب أن يطلب الناس مساعدتي، ولم يحدث طوال حياتي تقريبا أن قلت نعم وندمت عليها. أحب فعل الأشياء، أحب تولي المسؤولية. ما عليك سوى أن تسألني وسوف أكون رهن إشارتك. ماذا عن منذ أصبت بالسرطان؟ تعلمت أن أقول لا، صرت أقولها طوال الوقت. أريد أن أحيا، وأعتقد أن قولي لا يلعب دورا كبيرا في التحسن. أعطاني الأطباء منذ 4 أعوام فرصة نجاة 15%، لذا اتخذت قرارا واعيا بأني أريد أن أحيا، ومنحت نفسي هدنة تتراوح من 5 إلى 7 أعوام. ماذا تقصد؟ يفترض أن تتحقق المعجزة بعد 5 أعوام، لكني أعلم أنها مجرد هدنة اعتباطية، لذا أحسب أنني سأغش وأحصل على 2 عام إضافيين ثم بعد 7. هل تقول إنك بعد 7 أعوام ستعود للعيش بجنون مرة أخرى؟ نعم، على الأرجح، لا أعلم. خطأ جسيم، ربما سوف نتحدث بشأن ذلك، لكني الآن أحسن التصرف. صدقني إنني أقول لا للجميع. تضم تجربة الضغط النفسي 3 عناصر. الأول هو الحدث الجسدي أو العاطفي الذي يفسره الكائن الحي على أنه تهديد. إنه محفز الضغط النفسي،
ويسمى أيضا المسبب. العنصر الثاني هو نظام المعالجة الذي يشهد ويترجم معنى المسبب. في حالة البشر يكمن نظام المعالجة في الجهاز العصبي وبخاصة في المخ. أما العنصر الأخير فهو استجابة الضغط النفسي، والتي تتكون من مختلف التعديلات الفسيولوجية والسلوكية التي تحدث كرد فعل على التهديد المحسوس. يتضح لنا فورا أن تفسير مسبب الضغط يعتمد على نظام المعالجة الذي يعطيه معنى، فصدمة وقوع زلزال تشكل تهديدا مباشرا للعديد من الكائنات الحية باستثناء البكتيريا. أما فقدان الوظيفة فإنها أشد وطأة على موظف بأجر تعيش أسرته شهرا بشهر، منها على رئيس تنفيذي ينعم بمصافحة ذهبية. ولا يقل عن ذلك أهمية شخصية الفرد المضغوط وحالته النفسية الحالية. فالرئيس التنفيذي الذي يضمن أمانه المالي إن تقاعد أو فقد وظيفته يمكن أن يمر بضغط نفسي شديد إذا كان تقديره لذاته وإحساسه بالهدف مرتبطين ارتباطا وثيقا بمنصبه في الشركة، مقارنة بزميل يجد قيمة أكبر في الأسرة أو الاهتمامات الاجتماعية أو المساعي الروحية. سوف ينظر أحدهما إلى فقدان الوظيفة كتهديد خطير، بينما قد يراه الآخر فرصة. لا توجد علاقة موحدة وعالمية بين مسبب الضغط واستجابته. كل حدث من أحداث الضغط النفسي هو شيء فردي يعاش في الوقت الحاضر، بيدي أن له أيضا صدى من الماضي. وتعتمد شدة تجربة الضغط النفسي وعواقبها طويلة المدى على العديد من العوامل التي تختلف من شخص لآخر. ما يحدد الضغط النفسي لكل واحد منا هو مسألة استعداده الشخصي، بل والأهم تاريخه الشخصي. اكتشف سيلي أن بيولوجيا الضغط النفسي أثرت بشكل رئيسي في 3 أنواع من الأنسجة أو الأعضاء في الجسم. في النظام الهرموني، حيث حدثت تغيرات مرئية في الغدد الكظرية، وفي جهاز المناعة، حيث أثر الضغط النفسي في الطحال والغدة الدرقية والغدد الليمفاوية، وفي بطانة الأمعاء في الجهاز الهضمي. وبتشريح الفئران بعد تعرضها للضغط النفسي وجد أن لديها تضخما في الغدة الكظرية وتقلصا في الأعضاء الليمفاوية وتقرحا في الأمعاء. تنتج كل هذه التأثيرات عن مسارات الجهاز العصبي المركزي وعن الهرمونات. يحتوي الجسم على العديد من الهرمونات، وهي مواد كيميائية قابلة للذوبان تؤثر في عمل الأعضاء والأنسجة والخلايا. عندما تفرز مادة كيميائية في الدورة الدموية بواسطة عضو للتأثير على نشاط عضو آخر، يطلق عليها هرمون صماوي. عند الشعور بالتهديد تطلق منطقة الوطاء في جذع المخ الهرمون المحرر للكورتيكوتروبين، والذي يسير مسافة قصيرة ليصل إلى الغدة النخامية، وهي غدة صماء صغيرة مطمورة في العظام الموجودة في قاعدة الجمجمة. يحفز الهرمون المحرر للكورتيكوتروبين الغدة النخامية فتطلق هرمون القشرة الكظرية. يحمل هرمون القشرة الكظرية بدوره بواسطة الدم إلى الغدد الكظرية، وهي غدتان صغيرتان مخبأتان في الأنسجة الدهنية أعلى الكليتين. وهنا يعمل هرمون القشرة الكظرية على القشرة، وهي شريحة رقيقة من الأنسجة التي تعمل في حد ذاتها كغدة صماء. تفرز هذه الغدة بعد تحفيزها هرمونات الكورتيكيود، وأهمها الكورتيزول.
يعمل الكورتيزول على كل أنسجة الجسم تقريبا بطريقة أو بأخرى، من الدماغ إلى الجهاز المناعي، ومن العظام إلى الأمعاء. هذا الهرمون هو جزء مهم من النظام المعقد الدقيق للضوابط والموازين الفسيولوجية التي ينظم بها الجسم استجابة التهديد. يتمثل التأثير الفوري للكورتيزول في تثبيط استجابة الضغط النفسي، مما يقلل نشاط المناعة لإبقائها ضمن حدود آمنة. يشار إلى الرابطة الوظيفية الناشئة بين منطقة الوطاء والغدة النخامية والغدتين الكظريتين باسم المحور الوطائي النخامي الكظري. هذا المحور هو مركز آلية الضغط النفسي في الجسم. إنه متورط في العديد من الحالات المزمنة التي سنكتشفها في فصول لاحقة. ونظرا إلى أن منطقة الوطاء في تواصل متبادل مع مراكز المخ التي تعالج العواطف، فمن خلال المحور الوطائي النخامي الكظري تحدث العواطف آثارها المباشرة في جهاز المناعة والأعضاء الأخرى. ومن ثم فإن تضخم الغدد الكظرية وتقلص الأنسجة الليمفاوية وتقرح الأمعاء يرجع إلى التأثير المعزز لهرمون القشرة الكظرية على الغدد الكظرية، والتأثير المثبط للكورتيزول على جهاز المناعة، والتأثير التقرحي للكورتيزول على الأمعاء. كثير من الأشخاص الذين يتناولون عقاقير الكورتيزول لعلاج الربو والتهاب القولون والمفاصل والسرطان معرضون لخطر النزيف المعوي، وقد يحتاجون إلى تناول أدوية أخرى لحماية بطانة القناة الهضمية. ولعل تأثير الكورتيزول هذا يفسر أيضا سبب أن الضغط النفسي المزمن يتركنا أكثر عرضة للإصابة بقرح الأمعاء. كذلك فإن الكورتيزول متورط بشدة في ترقق العظام. يفرز الأشخاص المصابون بالاكتئاب مستويات عالية من الكورتيزول، وهذا يفسر سبب أن النساء اللائي يعانين من الاكتئاب والضغط النفسي بعد انقطاع الطمث يصبحن أكثر عرضة للإصابة بهشاشة العظام وكسور الحوض. هذا الوصف الخاطف لرد فعل الضغط النفسي ناقص بالضرورة، لأن الضغط النفسي يؤثر ويشتمل فعليا على كل نسيج في الجسم. كما لاحظ سيلي، لن يقتصر المخطط العام لاستجابة الضغط النفسي على المخ والأعصاب والغدة النخامية والغدد الكظرية والكلى والأوعية الدموية والنسيج الضام والغدة الدرقية والكبد وخلايا الدم البيضاء، ولكن يلزم أيضا أن يشير إلى العلاقات المتداخلة المتشعبة فيما بينهما. يلعب الضغط النفسي على العديد من خلايا الجهاز المناعي وأنسجته التي كانت مجهولة إلى حد بعيد عندما كان سيلي يجري بحثه الرائد. وفي استجابة الخطر الفورية يشارك أيضا القلب والرئتان والعضلات الهيكلية والمراكز العاطفية في الدماغ. إننا بحاجة إلى تنظيم استجابة الضغط النفسي من أجل الحفاظ على استقرارنا الباطني. استجابة الضغط النفسي غير محددة، فقد تنشط كرد فعل على أي هجوم جسدي أو بيولوجي أو كيميائي أو نفسي، أو ردا على أي تصور لهجوم أو تهديد، سواء عن وعي أو عن غير وعي. إن جوهر التهديد هو زعزعة استقرار توازن الجسم، وهذا التوازن هو النطاق الضيق نسبيا للظروف الفسيولوجية التي يمكن للكائن الحي العيش فيها والعمل ضمنها. ومن أجل تسهيل القتال أو الهروب يتعين على الدم أن ينتقل من الأعضاء الداخلية إلى العضلات، ويتعين على القلب أن يخفق بشكل أسرع. يتعين على الدماغ التركيز على التهديد ونسيان الجوع أو الرغبة الجنسية.
يتعين على إمدادات الطاقة المخزنة أن تحتشد على شكل جزيئات من السكر، ويتعين على الخلايا المناعية أن تنشط، ويطلع الأدرينالين والكورتيزول ومواد الضغط النفسي الأخرى بتلك المهام. يجب الحفاظ على كل هذه الوظائف ضمن حدود آمنة، فالكثير من السكر في الدم يسبب غيبوبة، كما أن جهاز مناعة مفرط النشاط لن يلبث أن يضخ موادًا كيميائية سامة، ومن ثم يمكن فهم استجابة الضغط النفسي ليس فقط على أنها رد فعل الجسم اتجاه التهديد، ولكن أيضًا على أنها محاولة منه للحفاظ على التوازن في مواجهة التهديد. في مؤتمر حول الضغط النفسي بمعهد الصحة الوطنية الأمريكية، استعان الباحثون بفكرة الوسط الباطني المستقر لتعريف الضغط النفسي، قائلين إنه حالة من الفوضى أو التوازن المهدد. وفق هذا التعريف، يعد مسبب الضغط تهديداً حقيقياً أو وهمياً يميل إلى زعزعة التوازن. ما القاسم المشترك بين جميع مسببات الضغط؟ جميعها في نهاية المطاف تمثل غياب الشيء الذي يراه الكائن الحي ضرورياً للبقاء على قيد الحياة، أو خطر فقدانه. يعد خطر فقدان الموارد الغذائية أحد مسببات الضغط الكبرى، وكذلك خطر فقدان الحب بالنسبة إلى البشر. كتب هانز سيلي: يمكن القول دونما تردد إن أهم مسببات الضغط لدى الإنسان عاطفية. حددت الكتب البحثية 3 عوامل تؤدي عالمياً إلى الضغط النفسي: عدم اليقين، ونقص المعلومات، وفقدان السيطرة. تلك العوامل ال3 جميعها حاضرة في حياة الأفراد المصابين بأمراض مزمنة. قد يتوهم أناس كثر أنهم مسيطرون، ليجدوا لاحقاً أن قوى مجهولة كانت تسوق قراراتهم وسلوكياتهم لسنوات مديدة. لقد شهدت ذلك في حياتي، وبالنسبة إلى بعض الناس المرض هو الذي يحطم في النهاية وهم السيطرة. تبلغ جبريل 58 عاماً، وهي عضو نشط في الرابطة المحلية لتصلب الجلد. تضخمت عيناها الواسعتان نتيجة انشداد بشرتها على وجهها، وصارت ابتسامتها عبارة عن اتساع طفيف لشفتيها فوق أسنان ناصعة البياض. تلمع أصابعها الرفيعة بالشحوب الشمعي المميز لتصلب الجلد، لكنها تظهر أيضاً بعض التشوه المميز لالتهاب المفاصل الروماتويدي، حيث انحرفت عدة أصابع عن المركز وتورمت عند المفاصل. شخصت غابرييل بتصلب الجلد في عام 1985. في معظم الحالات يظهر هذا المرض ببطء وخبث، لكن الأعراض الأولى التي عانتها جابرييل كانت فجائية كالإنفلونزا، ربما لأن تصلب الجلد في حالتها كان مقرونا بالتهاب مفاصل روماتويدي منتشر بالأساس. تذكر قائلة: كنت مريضة جدا لقرابة عام كامل. في الأشهر ال5 أو ال6 الأولى كان يشق علي مجرد النهوض من السرير. كنت أبذل جهدا للنهوض وفعل أي شيء بسبب الألم الموجود في أي مكان به مفصل. يستجيب جسدي لمضاد الالتهاب أو التيلينول ل3 أو 4 أسابيع على الأكثر، ثم يغدو غير فعال، فنغيره ونجرب عقارا آخر.
لم أستطع الأكل، فقدت 30 رطلا حوالي 13 كيلو جرام في 5 أسابيع. صار وزني أقل من 91 رطلا حوالي 41 كيلو جرام. لقد قرأت في مقالات مختلفة أن الناس الذين يصابون بتصلب الجلد هم أولئك الذين يحتاجون دائما إلى الشعور بالسيطرة. طوال حياتي كنت أنا صاحبة السلطة التي تعتني بكل شيء، وها قد فقدت الآن مع المرض كل ذرة سيطرة. قد يبدو من قبيل التناقض الادعاء بأن الضغط النفسي، تلك الآلية الفسيولوجية الضرورية للحياة، هي سبب المرض. ولعل هذا التناقض الواضح يجب أن نميز بين الضغط النفسي الحاد والضغط النفسي المزمن. فالضغط النفسي الحاد هو استجابة الجسم الفورية قصيرة المدى للتهديد، أما الضغط النفسي المزمن فهو تفعيل آليات الضغط النفسي على مدى فترات زمنية طويلة، عندما يتعرض الشخص لضغوطات لا يمكنه الفرار منها، إما لأنه لا يدركها، وإما لأنه لا يملك سيطرة عليها. تتألف تفاعلات القر أو الفر التي تساعدنا على النجاة من الخطر المباشر من إفرازات الجهاز العصبي والمخرجات الهرمونية والتغيرات المناعية. هذه الاستجابات البيولوجية قابلة للتكيف في حالات الطوارئ التي لأجلها صممتها الطبيعة. بيدي أن استجابات الضغط النفسي نفسها إذا نشطت بشكل مزمن ودون حل تتسبب في ضرر وخراب دائمين. فالمستويات العالية المزمنة من الكورتيزول تدمر الأنسجة، والمستويات العالية المزمنة من الأدرينالين ترفع ضغط الدم وتتلف القلب. وهناك أدلة مستفيضة لما يحدثه الضغط النفسي من أثر مثبط في جهاز المناعة. في إحدى الدراسات قورن نشاط الخلايا المناعية المسماة بالخلايا القاتلة الطبيعية في مجموعتين، أزواج وزوجات يتولون رعاية شركاء مصابين بالزهايمر وأصحاء مطابقون لهم من حيث العمر والصحة. الخلايا القاتلة الطبيعية هي قوات الخطوط الأمامية في مكافحة العدوى والسرطان، ولديها القدرة على مهاجمة الكائنات الدقيقة الغازية وتدمير الخلايا ذات الطفرات الخبيثة. وجد أن الخلايا القاتلة الطبيعية للأزواج والزوجات قد خمدت بشكل كبير حتى في أولئك الذين مات شركاؤهم منذ مدة تصل إلى 3 سنوات. كما وجد لدى الأزواج والزوجات الذين أبلغوا عن مستويات منخفضة من الدعم الاجتماعي أكبر معدل خمول في النشاط المناعي، تماما مثلما كان لدى طلاب الطب الوحيدين أشد أجهزة المناعة ضعفا تحت ضغط الامتحانات. قاست دراسة أخرى فاعلية تطعيم الإنفلونزا على الأزواج والزوجات الراعين لشركائهم. في هذه الدراسة طور 80% من مجموعة الأصحاء غير المضغوطين مناعة ضد الفيروس، في حين لم يقدر على فعل ذلك سوى 20% فقط من مجموعة أزواج وزوجات مرضى الزهايمر. لقد تسبب الضغط الناجم عن تقديم الرعاية المستمرة في تثبيط الجهاز المناعي وترك أصحابه عرضة للإصابة بالإنفلونزا. أظهرت البحوث أيضا تأخيرات مرتبطة بالضغط النفسي في إصلاح الأنسجة، حيث استغرق التئام جروح
أزواج مرضى الزهايمر فترة أطول بنحو 9 أيام مقارنة بمجموعة الأصحاء، ذلك لأن المستويات العالية من الضغط النفسي تتسبب في إفراز الكورتيزول عبر المحور الوطائي النخامي الكظري، ويثبط الكورتيزول بدوره نشاط الخلايا الالتهابية المختصة بالتئام الجروح. أصيب طلاب طب الأسنان بجرح متعمد في سقف حلقهم مرة في أثناء خضوعهم لاختبارات علم المناعة، ومرة أخرى في أثناء الإجازة، وقد شفي جرح كل منهم بسرعة أكبر في الصيف، حيث أنتجت خلايا الدم البيضاء لديهم كمية أقل من المادة الضرورية للشفاء تحت الضغط النفسي. أدت العلاقة التي كثيرا ما لوحظت بين الضغط النفسي وضعف المناعة والمرض إلى ظهور مفهوم أمراض التأقلم، وهو مصطلح ابتدعه هانز سيلي. يقال إن استجابة القر أو الفر كانت ضرورة لا غنى عنها في عصر البشر الأوائل، حيث اضطروا إلى مواجهة الطبيعة بحيواناتها المفترسة وأخطارها الأخرى. ولكن في المجتمع المتحضر تنشط استجابة القر والفر في مواقف لا تكون فيها تلك الاستجابة ضرورية أو مفيدة، نظرا إلى أننا لم نعد نواجه نفس الأخطار المميتة التي تهدد وجودنا. وفي أغلب الأحيان يجري تفعيل آليات الضغط النفسي الفسيولوجية في الجسم في غير محلها، مما يؤدي إلى المرض. ثمة طريقة أخرى للنظر إلى الأمر، وهي أن إنذار القر أو الفر موجود اليوم لنفس الغرض الذي وجد لأجله في الأصل، لتمكيننا من البقاء على قيد الحياة. ما حدث هو أننا فقدنا الاتصال بمشاعر الحدس التي صممت لتكون نظامنا التحذيري، فصار الجسم يفعل استجابة الضغط النفسي بينما لا يدرك العقل وجود التهديد. صرنا نحصر أنفسنا في أوضاع مسببة للضغط النفسي فسيولوجيا، ولا نعي الأزمة إلا بشكل ضئيل أو منعدم. كما أشار سيلي، فإن الضغوطات البارزة في حياة معظم البشر اليوم، على الأقل في العالم الصناعي، إنما هي ضغوطات عاطفية، وتماما مثل حيوانات المختبر العاجزة عن الهروب. يجد الناس أنفسهم عالقين في أساليب حياة وأنماط عاطفية معادية لصحتهم. يبدو أنه كلما ارتفع مستوى التنمية الاقتصادية صرنا أشد غفلة عن وقائعنا العاطفية، لم نعد نشعر بما يحدث في أجسادنا، ومن ثم لا يسعنا التصرف بطرق تحمينا. تأكل فسيولوجيا الضغط النفسي في أجسادنا لا لأنها تخطت أيام فائدتها ولم تعد مجدية، بل لأننا لم نعد على الأرجح نمتلك كفاءة التعرف على إشاراتها. إن العاطفة مثلها مثل الضغط النفسي، هي فكرة نستحضرها في الغالب دون إحساس دقيق بمعناها، والعواطف مثلها مثل الضغط النفسي لها مكوناتها. يميز عالم النفس روس باك بين 3 مستويات من الاستجابات العاطفية، والتي يسميها العاطفة الأولى والعاطفة الثانية والعاطفة الثالثة، مصنفة حسب الدرجة التي ندركها بها. العاطفة الثالثة هي التجربة الشخصية من داخل الذات، إنها ما نشعر به. وفي أثناء اختبار العاطفة الثالثة يكون هناك إدراك واع للحالة العاطفية، مثل الغضب أو الفرح أو الخوف،
وما يصاحب ذلك من أحاسيس جسدية. العاطفة الثانية تتألف مما يظهر من عواطفنا كما يراه الآخرون، سواء بوعينا أو دونه. يتجلى هذا النوع من العاطفة من خلال لغة الجسد، والتي تضم الإشارات غير اللفظية والسلوكيات ونبرات الصوت والإيماءات وتعبيرات الوجه واللمسات العابرة، وحتى توقيت كل إشارة ووقفة بين الكلمات. قد يكون للغة الجسد تلك عواقب فسيولوجية، وغالبا ما تحدث خارج وعي أصحابها. من الشائع جدا أن يغفل المرء عن العواطف التي يبديها، على الرغم من كونها مقروءة بوضوح من قبل من حوله. والأهم هو أن تعبيرات العاطفة الثانية هي أكثر ما يؤثر في الآخرين، بغض النظر عن نيات صاحبها. تعبيرات العاطفة الثانية لدى الطفل هي أيضا أكثر ما يزعج الأبوين في حالة أثارت المشاعر البادية قلقا كبيرا في نفسيهما. وكما يشير دكتور باك، يتدرب الطفل الذي يعاقبه والداه أو يخمدان فورة عواطفه بأن يستجيب بقمع العواطف المماثلة في المستقبل. هذا الانغلاق الذاتي يساعده في تلافي الخزي والرفض في ظل ظروف كهذه. كتب باك: تنهار الكفاءة العاطفية، ولا يعرف الفرد في المستقبل كيف يتعامل بفاعلية مع المشاعر والرغبات المعنية، وينتهي به الحال إلى نوع من العجز. تؤكد كتب الضغط النفسي بإسهاب على أن العجز حقيقيا كان أو متوهما هو محفز قوي لاستجابات الضغط النفسي البيولوجية. والعجز المكتسب هو حالة نفسية لا يحرر الفرد فيها نفسه من الوضع العصيب حتى عندما تتاح له الفرصة أن يفعل. وما أكثر ما يجد الناس أنفسهم في أوضاع عجز مكتسب، مثل أن يشعر أحدهم بأنه عالق في علاقة مختلة أو حتى مسيئة، أو في وظيفة منهكة، أو في حياة تسلبه حريته الحقيقية. أما العاطفة الأولى فتضم التغيرات الفسيولوجية التي تحدثها المنبهات العاطفية، مثل إفرازات الجهاز العصبي والمخرجات الهرمونية والتغيرات المناعية التي تخلق استجابة القر أو الفر للرد على التهديد. هذه الاستجابات لا تقع تحت سيطرة الوعي، ولا يمكن أن تلاحظ من الخارج، إنها تحدث وحسب. وقد تحدث مع غياب الوعي الشخصي أو التعبيرات العاطفية. ولكن استجابات الضغط نفسها القابلة للتأقلم في حالات التهديد الحادة تصبح ضارة إذا نشطت بشكل مزمن، دون أن يكون الفرد قادرا على التصرف بأي طريقة للتغلب على التهديد المحسوس أو تجنبه. كتب روس باك أن الانضباط الذاتي، والذي يتضمن جزئيا اكتساب الكفاءة العاطفية التي تعرف بأنها قدرة المرء على التعامل بطريقة مناسبة ومرضية مع مشاعره ورغباته، تستلزم الكفاءة العاطفية قدرات غالبا ما يفتقر إليها مجتمعنا، حيث البرود، غياب المشاعر، هو المبدأ السائد، وحيث يسمع الأطفال في أكثر الأحيان عبارات من قبيل: لا تبالغ في انفعالاتك، ولا تكن حساسا هكذا. وحيث تعد العقلانية عموما النقيض المفضل للعاطفية. إن الرمز الثقافي المثالي للعقلانية لدينا هو السيد سبوك، الشخصية الخيالية منعدمة العواطف في سلسلة أفلام ستار تريك.
تتطلب الكفاءة العاطفية القدرة على الإحساس بعواطفنا، بحيث نكون مدركين إذا ما أصابنا الضغط النفسي، القدرة على التعبير عن عواطفنا بفاعلية، ومن ثم المطالبة باحتياجاتنا والحفاظ على سلامة حدودنا العاطفية، مهارة التمييز بين ردود الفعل النفسية ذات الصلة بالوضع الحالي وتلك التي تمثل بقايا الماضي. لا بد أن يتوافق ما نريده ونطالب العالم به مع احتياجاتنا الحالية، وليس مع احتياجات لا واعية غير مشبعة منذ الطفولة. إذا طمست الفروق بين الماضي والحاضر سنستشعر الفقدان وخطر الفقدان دون وجود لأي منهما. وأخيرا، الوعي بالاحتياجات الحقيقية التي تتطلب بالفعل إشباعا بدلا من قمعها من أجل نيل استحسان الآخرين وقبولهم. يحدث الضغط النفسي عندما تغيب هذه المعايير، ويؤدي إلى اختلال التوازن. الاختلال المزمن بدوره يؤدي إلى اعتلال الصحة. في كل تواريخ المرض الفردية المذكورة في هذا الكتاب تتضرر جانب أو أكثر من جوانب الكفاءة العاطفية إلى حد بعيد، وبطرق عادة ما تكون مجهولة تماما للشخص المعني. الكفاءة العاطفية هي ما نحتاج إلى تنميته إذا كنا نريد حماية أنفسنا من الضغوط الخفية التي تشكل خطرا على صحتنا، وهي ما نحن بحاجة إلى استعادته إذا كنا نريد التعافي. والأهم هو أن نغرس بذورها في أطفالنا، لأن الوقاية خير من العلاج.